الجزائري الياسين كادومورو بن طيبة هو أحد اللاعبين العرب القلائل المشاركين في دوري أبطال أوروبا هذه السنة. اللاعب يأمل أن يحالفه التوفيق مع ناديه ريال سويسيداد، كما يأمل في المساهمة في التأهل للمونديال مع محاربي الصحراء. المزيد في تقرير محمود علق. تألقه مع ريال سوسيداد كمدافع متعدد المناصب فتح أمامه أبواب المنتخب الجزائري قبل سنتين. هو الياسين بن طيبة كادومورو ابن 24 ربيعا، والذي يعيش فترة سعيدة مع ناديه الإسباني العائد بعد غياب إلى المنافسات الأوروبية الكبرى. نعم، الحلم تحول لحقيقة، ولكن لا يجب ألا يتوقف الحلم هنا. يجب أن نحاول كل سنة من أجل تحقيقه. يجب أن نذهب لأبعد مدى في هذه المسابقة من أجل المنافسة، كما يجب علينا أن نركز على الليغا الإسبانية في نفس الوقت. يصادف تألق الياسين تألق الكثير من زملائه في المنتخب مع أنديتهم في أوروبا، وهو ما يأمل اللاعب أن يكون في فائدة المنتخب الذي ما زالت تنتظره الكثير من التحديات مستقبلا. لا أعرف إن كان منتخبنا الحالي هو الأقوى أم منتخب سنة 2010. أعتقد أن المنتخب الحالي استفاد من تغييرات كثيرة ولاعبين أكثر شبابا، وأصبح لدينا البدائل في كل منصب. يجب علينا التأهل للمونديال، ومن ثم يمكن أن نرى ماذا سنفعل، وحينها ربما ستنجح المقارنة. ولكن المنتخب الحالي ما زال بحاجة لعمل كبير في النواحي الدفاعية والهجومية. قرعة المونديال كانت مثالية للمنتخب الجزائري كما وصفها أغلب المتتبعين، أما كادامورو فينظر إليها بعين اللاعب المحترف. نحن لا نخشى أي منتخب، بالتأكيد نحترم الكل، ومهما كان منافسنا فيجب أن نواجهه لتحقيق الفوز. المواجهة كانت لتكون صعبة أمام أي منتخب. يجب أن نسير المقابلات بمنطقية كما فعلنا سابقا. سنحاول تحقيق نتيجة مرضية في الذهاب للاستفادة من امتياز لعب مباراة العودة في الجزائر بيسر. تحديات كبيرة مع السوسيداد وأخرى مع محاربي الصحراء هي ما ينتظر كادامورو الباحث عن تثبيت أقدامه كقطعة لا غنى عنها في خيارات مدربيه.